وحق سيد محمد الصدر وشيبات ابو صيف وشيبات ابو صيف وشيبات محمد الصدر وحق علي الهادي، باكر لألقب كل وحدة درس جابت طاري اسمي بنت مو زين وعلمكن. أنا من نحلف بسيد محمد الصدر هاي الرقمة تنشلع خلاص. عندي سيد محمد الصدر خط أحمر، من نحلف بيه خلاص، يعني الشغلة صارت. فباشرة نعلمك اندقنا ويناس الوقت السوا بيهم يدقن يدز الناس. انا اعلمكن باكر، باكر انا اعلمكن. ليه؟ بنين الموسى ومن اهلها هين. يا هلي جت وجت صارت علي، وينها وينها تجي تصلع علي.